شباب، هيدي première هيدا بالحيط لانه طاري. بالحيط بالحيط. لانه قابع على الحيط قبل. بس كيف حطها بالحيط هذا هونيك بلش؟ يعني هال système هذا. ايه ساعة ساعة. Commencé avec Bachir, avec Amin, maintenant c'est moi. Et j'espère que ce sera le dernier là, parce que la tête là, ما في شيء. حتى هيدي بتعرف انا عينك شغلت لي بالي.